Bonjour et bienvenue dans une nouvelle séance du comptabilité générale. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir le compte. Alors, on commence par une petite définition. Le compte est un tableau qui se compose de deux parties. L'une représente l'emploi, est appelée débit, et l'autre, réservée aux ressources, est appelée crédit. Alors, شنو هو بعدا هذا le compte? Qu'est-ce que ça veut dire le compte? نشرحوا بعدا هذا الباراغراف. Le compte هو واحد الطابلو كومبوز كيتكون من جوج ديال البارتيات، لا بارتي غوش et la partie droite. La partie gauche كتسمى emploi اولا ديبي اولا entrée. يعني ثلاثه الاسماء، يا اما دير emploi يا اما دير ديبي يا اما دير emploi يا اما دير entrée عفوا. لوتر يعني اللي على اليمين droit réservé aux ressources، يعني يا اما غدير ressources يا اما غدير كريدي يا اما غدير sortie. فوالا. هاد لو كونت هذا علاش كنحتاجوه اصلا؟ كيقول لك بان كل اوبيراسيون فينونسيير كوميرسيال يعني دارت خصها تونغوجيسترا dans un tableau. Par exemple, مثلا entreprise X a acheté une matériel de transport من عند الفورنيسور احمد. هذا مثال على واحد لوبيراسيون اللي دارت ما بين entreprise X et fournisseur احمد. L'entreprise X مشات شرات الماتيريال دو ترونسبور من عند احمد باغ شيك بونكير، مثلا باغ شيك بونكير. دونك هذه اوبيراسيون فيها دو فلو. شنو هما هاد لو فلو هادو؟ هو لاشا باغ شيك بونكير، يعني لاشا دو ماتيريال دو ترونسبور بلس هاد الماتيريال دو ترونسبور كيفاش تشرى بشنو سميتو بشيك بونكير. فوالا. هاد لوبيراسيون هادي خصنا نونغوجيستريوها، خصنا نديروها في الطابلو. هذا هو لو كونت، هذا هو لو برينسيپ. نمرو. دونك هاد لو كونت هذا عنده بليزيور تيب. ممكن كيما غنشوفو لو تيب الاول كاين لي تيب دو كونت. التيب الاول هو لو كونت شيماتيك، هو اللي تري كونو واللي مشهور واللي كيخدموا به بزاف. يعني في امتحانات واغلبيه ديال لي زيكزارسيس كنخدموا بلو كونت شيماتيك. علاش؟ حيت فاسيل، ما كيديش ليسباس بزاف وما كيديريناش الوقت بزاف. فوالا. كيف ما قلت لكم هذه لا بارتي اللي كتكون اغوش كنديروها ريزيرفي بار ديبي. يعني ديبي اشنو كتعني؟ ديبي كتعني امبلوا، كتعني اونطري. نتوما عقلوا اكثريه دابا حنايا كنعرفوا اونطري سورتي. هاد ديبي كريدي امبلوا ريسورس شويه كاينين بعض الناس اللي كتجيهم شويه جدادين. الناس اللي كتجيهم هاد التعابير هادو جدادين يعقلوا على اونطري سورتي. اونطري هي ديبي، سورتي هي كريدي. كنديرو الديبي هنايا، كنديرو لو كونت يعني نيميرو دو كونت، لانتيتولي ديالو نيميرو ديالو بلس لو نون ديال لو كونت، وهنايا كنديرو كريدي. فوالا. وديك الساعه كنشوفو لوبيراسيون، واش ديبي اولا كريدي. بحال مثلا غنشوفو مثلا اشا دو مارشانديز باغ شيك بونكير. اشنو غيكون هنايا؟ غادي نديرو دو كونت شيماتيك. غنديرو جوج من هادو، جوج بحال هذا. غنديرو واحد خاص بالاشا دو مارشانديز وواحد خاص شيك بونكير بلا بنك. يعني غنديرو اشا دو مارشانديز بلانتيتولي، اشا دو مارشانديز بلانتيتولي ديالو ديبي كريدي ياك. واشا عقلوا عليها، اشا دائما ديبيتي، اشا دائما ديبي. تو لي كونت ديال لي شارج سون ديبي. يعني achat de marchandises, achat de fourniture, achat دائما عقلوا عليها ديبي. vente crédit، تسمع vente crédit. Voilà, vente de marchandises, vente de matériel de transport, etc. Donc crédit. C'est que شنو كيعني هذا الشيء؟ كيعني بان لي كونت ديال لي شارج، لي كونت ديال لي شارج سون ريزيرفي او ديبي، كيداروا في الديبي. لي كونت ديال لي فونت كيداروا في الكريدي. يعني برودوي، برودوي ça veut dire crédit
كيداروا في الكريدي. فوالا دونك في الحاله ديال ليكزامبل اللي عطيتكم انا دابا قلت لكم باللي achat de marchandises par chèque bancaire. دونك غنديروا جوج من هذا، جوج بحال هذا، غنديروا ديبي achat de marchandises بالانتيتيلي ديالو بالرقم ديالو، رقم د الكونت، ونديروا كريدي، غنديروا لو مونطون هنايا بشحال يعني شحال تشرى هاد الماتيريال دو ترونسبور، وغنديروا لا بنك. ولا بنك شنو غادي نديروا فيها؟ غنديروا لو مونطون، غنديروا عاوتاني لا بنك، ونديروا لانتيتيلي ديال لا بنك، نيميرو د لا بنك، ديبي كريدي، وغنمشيو غنكتبوا لو مونطون في الجهه د هنايا. علاش؟ حيت قلنا بان هذه ريزيرفي بار سورتي، يعني لا بنك لا بنك يعني حنا خرجنا الفلوس باش شرينا ماتيريال دو ترونسبور. دونك راه الفلوس خرجوا، دونك راه سورتي. عقلوا نتوما اونطري سورتي، فلوس دخلوا فلوس خرجوا، يعني اونطري راه خرجنا الفلوس من لا بنك باش شرينا بهم ماتيريال دو ترونسبور. هادشي غتفهموه مع لي زيكزارسيس، مع لي زابليكاسيون. دابا هاي كنشرح لكم بطريقه مبسطه، اون فا فوار بشويه بشويه غتفهموا. دونك ندوزو للشكل الثاني او لو تيب الثاني ديال لو كونت. كاين هاد التيب هذا لو كونت ا كولون سيباري، نفس الكونسيبت، يعني راه ما كاينش شي حاجه، يعني بنادم ما يدوخش، نفس الكونسيبت. هنايا الديبي، هنايا كريدي، عندك هنايا لي دات، هنا لي بيلي، هنا المونطون. لوبيراسيون اذا كانت ديبي كتكتب يعني شنو سميتو التاريخ ديالها، لا دات ديالها، لي بيلي ديالها، والمونطون ديالها. هنا عاوتاني اذا كريدي كتكتب يعني لا دات ديالها، لي بيلي ديالها، المونطون ديالها. هنايا لو مونطون هنايا خصو يكون ايغال، هنايا مونطون هنا خصو يكون كيتساوى مع هذا، نفسهم. هذا هو لو برينسيپ دو بارتي دوبل، يعني راه خصهم يكونوا كيتساواو، ايغاليتي. هذا التيب الثالث لو كونت ا كولون ماريي. لو كونت ا كولون ماريي عاوتاني نفس الكونسيبت، لي دات، لي بيلي، موفمون، يعني لي زوبيراسيون، ديبي كريدي غير هنايا زايده ديبيتورز كريديتور. هاد السولد هذا ديبيتور كريديتور دابا نشرحوه في لي زيكزارسيس. انا كنوعدكم بان غنشرح لكم هاد ديبيتور كريديتور في لي زيكزارسيس، وغتشوفوا كيفاش كيتخدم داكشي. ندوزو دابا لو كونت ا كولون كونجوان. لو كونت ا كولون كونجوان، لي دات، لي بيلي، مونطون، ديبي كريدي، سولد، ديبيتور كريديتور. فوالا عاوتاني لي سولد خصهم يكونوا متساويين. توتال نمر هنا داكشي اللي سبق ليا شرحت لكم بان لي كونت هنايا كان لي كونت دو بيلون. حنا شنو كنعرفوا بان لي كونت دو بيلون كاينين اكتيف كاين باسيف، غادي نتفق عليها العالم كامل متفقين بان كاين اكتيف كاين باسيف في لو بيلون. كيقول لك بان ما تكومبليكيوش الامور، كيقول لك بان لي كونت ديال لاكتيف كيتزادوا في الديبي وكيتنقصوا في الكريدي. كيفاش؟ عطينا مثال استاذ. داكوغ، عندنا مثلا vente de marchandises. ياك vente de marchandises par chèque bancaire. Voilà, vente de marchandises par chèque bancaire. حنا بعنا المارشانديز، ياك vente بعناها، خرجت من عندنا المارشانديز. دونك باغ شيك بانكير يعني الفورنيسور ولا الكليان اللي بعنا ليه، هو هذاك الكليان اللي بعنا ليه المارشانديز خلصنا بالشيك، شيك بانكير. يعني غنمشيو حنايا غنشدو ديك الشيك، غنمشيو لا بنك، غنتيريو فلوسنا، يعني ديك الساعه الفلوس دخلوا. دونك ولا بنك كما كنعرفوا سي ان كونت اكتيف، يعني راه كاين في لاكتيف، كاين في تريزوري اكتيف. دونك راه كيتزاد فين كيتزاد في جهه ديبي. دونك لو مونطون غنقيدوه هنايا، غيتقيد هنايا. الا كانت عندنا مثلا اشا دو مارشانديز باغ شيك بانكير، اشا دو مارشانديز، حنا شرينا واحد المارشانديز، دونك باش شريناها بشيك بانكير. مثلا اشا دو مارشانديز دا مونطون دو 6 مثلا 500,000 درهم مثلا، حنا كنعطيو غير مثال، ولا 50,000 درهم، اشا دو مارشانديز 50,000 درهم حنا شريناها. دونك يعني حنا خرجنا الفلوس اشتي، حنا دخلنا ديك المارشانديز، يعني راه دخلناها لونتربريز ديالنا، خسرنا الفلوس.
مشينا للبنكه هزينا الفلوس، دونك راه كنقيدوا لو مونطون هنايا، كنقيدوا 50000 درهم كتقيد هنايا. فوالا هذا هو الكونسيبت. يعني لي كونط ديال لاكتيف راه كيتزادوا في الديبي، كيتزادوا في لونطري، وكيتنقصوا في السورتي، وكيتنقصوا في كريدي. فوالا الباسيف، الباسيف العكس، كيتنقصوا في الديبي كيتزادوا في الكريدي، كيتزادوا في كريدي، يعني كيتنقصوا في الديبي كيتزادوا في الكريدي. فوالا نمشيو دابا نشوفوا لي كونط دو جيستيون. لي كونط دو جيستيون مع لي كونط دو بيلون لا ميم شوز، يعني نفس الكونسيبت. عندنا في لي كونط دو جيستيون كاين لي شارج وكاين لي برودوي. لي شارج كنعنيو بهم الاشا، و لي برودوي كنعنيو بهم لي فونت. فوالا عاوتاني كيقول لك بان يعني لي كونط ديال لي شارج كيتزادوا في الديبي كيتنقصوا في الكريدي، كيتزادوا في الديبي كيتنقصوا في الكريدي. لي برودوي كيتنقصوا في الديبي كيتزادوا في كريدي. فوالا بحالهم بحال لي كونط ديال لو بيلون. هادشي غنزيدو نتعمقوا فيه في لي زابليكاسيون. دونك هنايا غندوزو لواحد ليكزومبل بسيط اللي به غنسهلوا به شويه الامور، وموراها غندوزو لي زابليكاسيون في لي بروشين فيديو. هنا ليكزومبل كيقول لك première opération vente de marchandises contre chèque bancaire 70000 درهم. دونك vente de marchandises، بعنا واحد المارشانديز بايش شيك بانكير، يعني راه ريغلي بار شيك بانكير. كيفاش غتخرج هاد لوبيراسيون؟ نشوفوا الكوريكسيون. كوريكسيون 1. دونك عندنا كما قلنا كنشوفوا لوبيراسيون مزيان وكنشوفوا شحال فيها ديال لي فلو. راه ممكن يكونوا 3 فلو في لا ميم اوبيراسيون، يكونوا فيها 3 اولا اكثر كاع. يعني حنا كنشوفوا مزيان وكنقراو لوبيراسيون وكنشوفوا شنو فيها. عندنا فونت دو مارشانديز كونتر شيك بانكير، شرينا يعني بعنا فونت دو مارشانديز بالشيك بانكير. عندنا دو فلو، فونت دو مارشانديز شيك بانكير. غادي نهبطوا غادي نديرو دو كونت كما قلت لكم، ها هما فونت دو مارشانديز بلانتيتولي ديالو ديبي كريدي. ديبي كريدي لا بنك شيك بانكير. ملي تسمعوا شيك بانكير دونك راه لا بنك لانتيتولي ديالو يعني الرقم ديالو. اشنو قلنا؟ فونت دو مارشانديز دائما لي برودوي لي فونت في السورتي في كريدي. حنايا خرجنا المارشانديز، يعني ما بقاتش عندنا في لونتربريز ديالنا. دونك راه الجهه ديال الكريدي 70000 درهم. باغ كونطخ لا بنك راه حنا دخلنا ملي بعنا راه شدينا الفلوس من عند الكليان، دونك راه 70000 درهم دخلات لينا لا بنك ديالنا. نتوما خدموا ب اونطري سورتي اونطري سورتي باش يسهل عليكم الامر. نشوفوا لا دوزيام اوبيراسيون. Retrait de la banque de 40000 dirhams pour alimenter la caisse. اشنو كيقول لك هنا؟ مشينا لا بنك هزينا واحد 40000 درهم باش ناليمونطيو بها لا كيس. حلينا لا كيس ما لقيناش فيها الفلوس، ما بقاش فيها الفلوس، دونك راه خصنا ندعموها، خصنا نحطو فيها الفلوس. مشينا لا بنك جبدنا واحد 40000 درهم باش نحطوها في لا كيس. ها انت يعني ملي كترجم لوبيراسيون باللغه ديالك باللغه العربيه يعني كتسهل عليك الامر. دو ها انتوما عندنا دو فلو لا بنك اي لا كيس. كما قلنا الديبي كريدي ها هي لا بنك 51 41 هذا لانتيتولي ديالها. حنا مشينا خرجنا الفلوس يعني سورتي. ها انتم كما قلت لكم خدموا بونطريس سورتي غيسهل عليكم الامر. مشينا لا بنك هزينا واحد 40000 درهم باش نعمروا بها لاكيس. ها لاكيس اونطري سورتي حطينا 40000 درهم صافي. هذه هي لوبيراسيون. نمشيو للتروازيام اوبيراسيون. achat de marchandises d'un montant de 30000 dirhams par crédit. Donc achat de marchandises d'un montant de 30000 dirhams par crédit. هنا كاين واحد لو بياج اللي كاين هو ديك بار كريدي كيكون في لاشا وكيكون في الفونت. يعني ملي تشوفوا achat de marchandises d'un montant x par crédit لمن يعني انت درتي لاشا من عند من عند الفورنيسور، من عند الفورنيسور. يعني انت جبتي واحد السلعه راه جبتيها من عند الفورنيسور
Donc, le fournisseur par crédit, c'est le fournisseur, compte fournisseur. Donc, غنمشيو 3. Entrée, sortie. تعمدت ندير لكم entrée, sortie. Donc, achat de marchandises, يعني دخلات عندنا l'entreprise ديالنا. ها انتم في الجهة ديال الديبي، يعني entrée 30000 درهم. Par contre, sortie, يعني sortie ديال 30000 درهم للفورنيسور، يعني عطينا الفورنيسور 30000 درهم. Sortie. Voilà. Donc, غنمشيو quatrième opération, vente de marchandises pour 90 000 dirhams par crédit. Voilà, يعني vente de marchandises. Vente de marchandises 90000 درهم par crédit. لما غنفونطيو حنا، لما غنبيعو للكليان. دونك ملي تشوفوا par crédit دونك راه الكليان، راه بعنا للكليان، سي ان كونت دو كليون. والفونت عقلو. دونك 4 ها انتم 4 فونت دو مارشانديز. قلت لكم لي كونت دو برودوي دائما في الكريدي، 90000 درهم. ها هي كليون لانتيتيلو ديالو ديبي كريدي كليون 90000 درهم، يعني اونطري ديال 90000 درهم. خرجنا 90000 درهم، دخلنا 90000 درهم، يعني بعنا المارشانديز 90000 درهم، و 90000 درهم ديال الكليان دخلات عندنا. فوالا. نشوفوا l'opération 5. Dépose d'un montant de 15 000 dirhams en espèces par monsieur Selim. Dépose d'un montant de 15000 dirhams en espèces. Mais تشوفوا en espèces, compte caisse. C'est la compte de la caisse. Par monsieur Selim. Donc, monsieur Selim جاب الفلوس وحطهم في لاكيس. دونك مسيو سليم ما ذاكريناش مين جاب الفلوس. ملي ما ذاكرينلكش مين جاب الفلوس، واش من لا بنك ما غيجيبهم، يعني دونك سي كونت كابيتال، يعني جابو من جيبو. 5 ها انتوما، ها لاكيس اليمونتي، يعني 15000 درهم دخلناها اونطري. كابيتال يعني سورتي 15000 درهم، يعني مسيو سليم خرج من جيمو 15000 درهم كابيتال. فوالا بلا انتيتولو ديالو. شوفوا sixième opération, achat des fournitures de bureau en espèces 12 000 dirhams. يعني achat de fournitures de bureau en espèces، يعني la caisse. هانتوما achat يعني شرينا، دخل عندنا 10000 درهم. كاس 10000 درهم خرجت من لا كاس 10000 درهم. فوالا. هنا كنكون ساليت الفيديو ديالي. هذا غنعتبره بحال فيديو تقديمي، يعني وريتكم كيفاش كيتخدموا دي زوبيراسيون، وعرفت لكم اللوسون ديال لو كونت، و سي تري فاسيل، راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. وغادي ندير فيديوهات، الفيديوهات اللي غيكونوا جايين ان شاء الله غادي نديرهم على لي زابليكاسيون، غنخدموا فيهم بليزيور ابليكاسيون، غنشوفوا لي تيب بربعه بهم ان شاء الله. كنتمنى يعجبكم الفيديو وينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى تبارطاجيو الفيديو، وما تبخلوش عليا بلايك وبسبسكرايب الى عجبكم الفيديو. شكرا بزاف، الى اللقاء، نتمنى لكم حظ سعيد.